السلام عليكم، اهلا وسهلا متابعين ديالي. ان شاء الله تكونوا بتمام الصحة والصوت ديالي ويكون واضح ويجيكم يعني ما يكونش ازعاج. فيديو جديد، جولة جديدة. اليوم الاثنين ان شاء الله يا ربي غادي تكون عندنا جولة من بيم. اليوم 20 في شهر غادي يكونوا غادي نصور لكم الحاجات اللي تبقاو من العروض نهار الجمعة، وكذلك غادي نصور لكم شنو غادي يحطوا غدا ان شاء الله ثلاثة. غادي تشوفوا التخفيضات والحاجات اللي جابوا جدادين. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ويلا نعملوا جولة. بالنسبة لهاد الاواني هادو اللي كتشوفوا هنايا، هادو تبقاو من نهار الجمعة، العروض اللي كانوا عاملين الجمعة هادو بقاو هنايا في التخفيضات، مازال stock عندهم عامر. نتوما كتشوفوا جابوا الحاجات، الصراحة جابوا من الحاجات اللي جابوا مزيان نهار الجمعة. جابوا ديك الطحانه ديال الاقامة اولا اللي كنحتاجو في رمضان، هذيك اللي كيجيبوا بيم كل عام كيجيبوها. جابوا كوكوط ديال inox ديال 8 يترو ب 600 درهم. جابوا المهم جابوا بزاف ديال الحاجات، المهم واللي تبقى منهم انا غادي نصورهم هنا في الفيديو. غادي نحاول نصور لكم اي حاجة بقات من العروض نهار الجمعة، وكيف ما قلت لكم شنو غادي يكون غدا ان شاء الله ثلاثة في التخفيضات او الحاجات اللي جابوا جديدة في بيم. هادو ديك كانوا جابوهم الجمعة اللي فاتت وباقي منهم هاد ال plateaux هادو مزيونين هكذا ديال les salades اولا كل واحد وشنو كيحب يحط فيهم، وكبيرين الثمن ديالهم اللي هو الثمن مزيون على حسب الاحجام ديالو. كاين هاد المنظف هذا ديال الزرابي، ماشي aspirateur هذا البنات باش تكونوا عارفين، هذا ماشي aspirateur، هذا كيصبن الزرابي يعني كينظف، والثمن ديالو كيف ما شفتوا تقريبا 900 درهم. من ضمن العروض ايضا كاين هاد الباف هذا اللي هو الثمن ديالو ب 250 درهم. باقي عندهم هاد اللامبارات هادو اللي كانوا كذلك في العروض اللي الاسابيع اللي فاتوا، اللي هو الثمن ديالها ب 170 درهم. هاد الشبكة الذهبية اللي الثمن ديالها بقى هو الصراحة ما نقصوش فيها. كاين هاد الكريسي هذا ديال العيال الصغارين، يسمحوا لي الصوت ديالي الصراحة مخربق. كريسي هذا ديال العيال العوس تيتوين اللي هو ب 80 درهم. كاين هاد الموكيتات هادو دو couloir، كاين زرابي وكاين ديك الموكيتات غير صغارين، ديك الصغارين عاملين 25 فرانك 250 درهم، والكبارين عاملين 600 درهم. بالنسبة هادوك ديال ال couloir فيهم 3 في الطول وفيهم مترو على 3 اللي هو بالثمن ديالو 250 درهم. بزاف الناس كيديوهم، ولكن نتوما عارفين دابا يبدا عاوتاني يسخن الحال، يعني مكنبغيوش نفرشوا بزاف، كنخليو الدار تنفس. كاين هاد الصابون هذا اللي باقي ما شافش هاد الصابون هذا راه جابوه جديد بيم 88 درهم الثمن ديالو، فيه 9 كيلو. اللي باقي ما خداهش واللي ما جربوش واللي جربو يخلينا في التعاليق. كيف ما كتشوفوا هذا هو كيوزن 9 كيلو يعني في ميزان ديالو. كاين هاد المعطر جابوه مزيون. 28 درهم في هيدرو. كاين هاد اومو مزيون ديال لابادوره، وكاينه ثاني كروا كذلك تا هو فيه الثمن مزيون 5 يترو. كاين هاد شامبون هذا جابوه جديد. كاينه cadeau بطبيعة الحال عاملين فيه ال solde، 38 درهم، جوج قريعات، وحده كبيرة وحده صغيرة. كاين هاد السربيتات هادو ديال الكوزينة فيهم 3 ب15 درهم. وبطبيعة الحال كاين هاد الصابون هذا كلشي كيعرفوه، كاين الناس بزاف كيستعملوه، اللي هو ب20 درهم فيه 2 كيلو. بالنسبة للبيض 15 بيضة عاملين له 24 درهم. وفي البقال او في الحانوت كنظن الثمن كتر. كاين هاد سانيكرو هذا صراحة انا كيحمقني، ديال العود مزيون، طيح عليكم مزيون. انا صراحة ديك المواد ديال التنظيف صراحة كاملة كيحمقوني، غير كان نتوما عارفين كاين الناس اللي عندهم الحساسية ما يقدروش يشموا لي خياس، يعني كروه معطر الجو. كاينه اللي مسكن مراتي بالحساسيه. كاين هاد الكويسات مزيونين عاديين اللي هما ب20 درهم فيهم 6 تقريبا، بحال كيسان ديال العنيبه. كاينين هادو ديال العصير عاملين 29 درهم. كاين هاد الطويسات هادو مزيونين ديال النبيره، تعملوا فيهم هيدا الحاجة ديال الدجاج، الثمن ديالهم 7 دراهم. شنو هما ستيتوين. كاين هادو عاوتاني هاد البوطات هادو اللي كيتشادو هيدا تما عاملين 23 درهم. وهنايا سكسو بالبوله، شوفان، les pâtes، كلشي كاين في هاد الاتجاه هذا. عندهم هنايا واحد البلاصة عملوها جديدة خاصنا هادشي هذا، العجائن، والاثمنه كنظن واضحة في الفيديو. كاين سكسو بجميع الانواع اللي كاين في السوق كاينين هنايا. كاين حتى سكسو الزرع، كاين سكسو ديال البلبوله كيف ما قلت لكم، كاين المهم كلشي كاين هنايا. كاينه عندهم هنايا ابلي، ولكن كيف ما كتشوفوا الثمن تبارك الله طالع، هذا فيه غير 250 غرام عامل 35 درهم. غالي وفيه كمية صغيرة بزاف. هنايا التون، les sauces، ketchup، مايونيز، المهم الحاجات اللي كنحتاجو في الشلاضه كاملين كاينه هنايا. بالنسبة للاثمنه ديال التون كذلك واضحة في الفيديو. حاجة اللي جابو جديدة في بيما البنات، ما عرفتش واش بانت انا في الفيديو هذا، جابوا واحد الدقيق ديال الفينو مزيون، الشكاره فيها 10 كيلو، غادي تكون غدا ان شاء الله 10 كيلو ب70 درهم ديال الفينو، عرفتي، والنوع الممتاز. نتمنى المهم الناس اللي باغيين ياخذوا الفينو يعني ديوه غدا ان شاء الله، غادي يكون كيف ما قلت لكم 10 كيلو ب70 درهم، ثمن مناسب. نتوما عارفين فينو دائما الثمن ديالو كيكون طالع، ولكن غدا غادي يكون ديك العرض ديال الفينو بثمن مناسب كيف ما قلت لكم. كاينه هنايا كيف ما كتشوفوا المعلبات. وقع عندهم هنايا هاد الطابوريت هادو مزيونين ب400 درهم، بزاف الناس خداوهم صراحه.